Akhirnya terjawab jua dengan bermulanya pembinaan surau yang dinanti-nantikan. Bagi memberkati majlis kita pada malam ini, majlis dengan sukacitanya menjemput tuan imam Syarul Azli bagi bacaan doa pembuka majlis serta doa selamat. Majlis mempersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا شرف لنا فيما استطاع محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وآله وأصحابه أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ازدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال ربكم وادعوني أستجب لكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال والفكر الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد من طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرد به الْكُرَابِ وتقضى به الحوائج وتناد به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام دواته الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في علم وبركه